حيث السهل المفتوح من أجل إطعامها. اليوم تلتقط الكاميرا الجوية مشهدا غير عادي لهذه اللحظة الانتقالية الكبيرة. إنه أصعب يوم بالنسبة إلى الراعي، لأن العجول تولد في الشتاء ضمن الحظائر والمراعي، وفجأة يتغير كل شيء حولها عندما تضطر ذات صباح إلى مغادرة المكان الذي اعتادت عليه خلال الأشهر الثلاثة أو الأربعة الماضية. سلالة هنغاريا نيغري حيوانات عمل هامة، حيث كانت تجر المحاريث لزراعة الأرض، لكن بعد اختراع الآلات كادت سلالة الأبقار المذهلة هذه تنقرض إلى الأبد، فعام 62 لم يبقى منها سوى 200 رأس فقط.